السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. حذروا كده هنعمل ايه. كريب. طبعا انا بجيب عيش الكريب ده جاهز، يبقى كيس كده فيه 5 ترغيفة. دي بقى لما ولادك يبقوا عايزين ياكلوا اكل من بره، بس انا طبعا ما بفضلش اكل بره، طبعا في بتاع البيت مهما يكون تبقى عارفة انت عاملاه ازاي وكده. صلوا على النبي يا جماعة، واعملوا متابعة القناة ودوسوا لايك وتقولي تعليق حلو زيكم كده. طبعا البانيه ده برضو انا عاملاه متبلة وحاطاه في التلاجة، بطلعه احمره كده على طول، وبطاطس محمرة عليه برضو، كاتشب بقى ومايونيز، الحاجات اللي هما بيحبوها. هم انا عندي صوصات تانية بس هما بيحبوش الصوصات التانية اللي عندي دي، هما عايزين كاتشب ومايونيز بس. طبعا الجبنة انا عندي كل حاجة، دايما لما بتخلص بجيب غيرها على طول احطها في الفريزر، عشان لما يبقى حاجة زي كده طلعها على طول وتعملي. فلفل اخضر، خيار مخلل، تبدأي بقى تلفيه. هو صحيح بيعمل يعني دبكة شوية، بس يعني مش مشكلة. هما كانوا عايزين يجيبوا من بره بقى، فانا قلت لهم لا، انا هعمل لكم انا في البيت. اكل بره ده يا جماعه كارثه كارثه، بيعمل جرثومه معده، وبيعمل مهما يكون احنا كلنا بنحبه، مش هضحك عليكم انا نفسي بحبه، بس كارثه. يعني ممكن مره اتنين في مثلا كل كام شهر كده، انما مش اكتر. مش مثلا طول النهار، لا، كل حاجه بنعملها في البيت. بيتزا بقى، كريب، برجر، كل حاجه بنعملها في البيت حرفيا. طبعا هما بيحبوا الجبن زياده شويه. ده ميكس كده، احنا بنجيبه خليط شيدر على موتزاريلا. هي تعتبر احسن جبنه اللي هي جبنه الحمد. احنا جربنا كل انواع جبن كتير قوي، بس احسن نوع جبنه الحمد، بتسيح وطعمها حلو وسعرها مناسب برضه. هي رفعت شويه دلوقتي، بس سعرها حلو برضه يعني. بالنسبه للانواع التانية، طبعا بتحطي بقى في الطاسه كده، يكون عندك طاسه تيفال، نوفال، سيراميك، جرانيت، اي نوع انت عايزاه، بتحطي في قلبه دهنه سمنه بسيطه خالص، عشان خاطر برضه يبقى في لمعه حلوه كده. تبدأ ان انت تحمريه بقى، بس طبعا تبقي موطيه النار عشان خاطر ما يتحمرش من بره ويبقى من جوه الجبنه لسه مسحتش. بتوطي النار عليه. طبعا طالعين بقى من فسيخ ورنجة وكده، فهم طبعا ما لهمش في الحاجات ديت، فهم قالوا ايه، اعملي لنا ده، فانا قلت لهم خلاص هعمل لكم. يلا بالهنا والشفا.